الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله العيال عايزين ياكلوا حاجه حلوه، قلت لهم خلاص هعمل لكم رز بلبن. فحطيت كوبايه رز ناشف، اللهم صل على النبي، حطيتها واتسلقت وخدنا منها كوبايه اهيت. هحطها في الخلاط. بصوا هحطها في الخلاط، هضربها مع الخلاط. وعندنا كيلو لبن، وعندنا كوبايه سكر اهيت حسب الرغبه. وهحط 3 معالق نشا في الخلاط كل دوت. وهحط كوبايه لبن ماشي، وهضرب الخلطه دي كلها في الخلاط. وبقيه الرز حبايبي حطيت عليهم الرز الكيلو لبن. بصوا حبايبي اللبن غلي اهوت، وهنزل بقى باللي في الخلاط دوت سرسوب سرسوب كده، وهقلب وارجع لكم تاني. بصوا حبايبي ما شاء الله تبارك الله، بصوا الرز اللهم صل على النبي. بصوا تقل ازاي. انا لقيته ناقص حبه سكر كمان على الكوبايه اللي انا حطيتها، حطيت له شويه، وحطيت له واحده فانيليا عشان نسيت اوريها لكم. ما شاء الله عليه، بصوا رز زي العسل. بصوا تقل ازاي، يعني ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي عشان لسه هيبرد. ما شاء الله تبارك الله عليه. بصوا بقى ايه، هطفي النار وهحطه بقى في الاطباق واوريه لكم اهو حبايبي. ما شاء الله تبارك الله، من حاجه بسيطه عملت كام طبق رز بلبن، وهتاكلي عيالك وتفرحيهم وهيفرحوا وانت عملت لهم حاجه حلوه، بدل ما يروحوا يشتروا الطبق من بره ب10 جنيه، والله الله اعلم بكام، محدش عارف. والف هنا وشفا، وقولوا لي ايه رايكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وما تنسونيش بقى في الشير واللايك بقى، وقولوا لي ايه رايكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.